بعد ما كل الشاركس قالوا اوت، أنا عن نفسي أنا آسف بس أنا أوت. أنا أوت. I'm out of it. أنا معلش أنا أوت متأسف. أنا برضك أوت. معلومه واحده بس من الفاوندر غيرت نتيجه البيتش ومجال الشركه كله. قصص الشركات ما بتنتهيش في شارك تانك، التأثير الحقيقي بيبدأ بعد ما الكاميرات بتتقفل. أنا إسلام عادل وده تانك نيوز. في السيزون الثاني من شارك تانك، مايكل عرض على الشاركس فكرة ميكو بيكس، شركة بتصنع مواسير بنظام كروس لينكد بولي إيثيلين أو بيكس، وده نظام معتمد على استخدام مواسير مصنوعة من مادة البولي إيثيلين المعالج، وهي تعتبر نسخة أقوى وليها قدرة تحمل أكتر ضد كل العوامل الطبيعية. الشركة بتحل مشكلة بيعاني منها ناس كتير، وهي تسريب المية في البيوت وتكاليف التكسير والإصلاحات بتاعتها. هنا بيجي دور ميكو بيكس، لأن مواسيرهم مرنة وبتستحمل الضغط والحرارة أكتر من المواسير العادية، والأهم إنها صناعة مصرية بجودة بتنافس المنتج المستورد، وبعمر افتراضي ممكن يوصل لأكتر من 50 سنة، وبتكلفة طبعاً أقل. هدف ميكو بيكس من البداية كان إن هم يكونوا أول وأكبر شركة بتصنع النوع ده من المواسير وتصدرها بره مصر، وعشان كده الاسك بتاع مايكل كان 3 مليون جنيه مقابل 25% من الشركه. انت محتاج مش 3 مليون، انت محتاج 300 مليون. وبعد مفاوضات كتيره مع الشاركس كان عندهم تخوفات، اولها مفيش بارير تو انتري حقيقي يحمي المشروع، وان المبلغ اللي طلبه مايكل كان اقل بكتير من احتياج الصناعه. ومع الاسئله دي فرص مايكل انه يجي له اوفر قلت جدا لحد ما كل الشاركس انسحبوا. ولكن بعدها مايكل قال معلومه غيرت موقفه 180 درجه. المعلومه اللي قالها مايكل غيرت بالذات طريقه تفكير الشارك محمد فاروق. مايكل وقتها شرح ان خامه البيكس بقت بتستخدم في مواسير توصيل الغاز جوه البيوت، ده خلى محمد فاروق يرجع لفكره كان مأجلها من زمان. الفكره كانت انه يدخل مجال مواسير الغاز من خلال مصانع موبيكا. المشكله اللي كانت موقفاه انه عارف ان المجال ده حساس جدا وبيحتاج تراخيص كتير، واي خطأ في التصنيع ممكن يكون بيهدد حياه ناس، غير انهم ما كانش عندهم النو هاو الكافيه لتصنيع النوع ده من المواسير. لكن وجود مايكل وخبرته خلى الشارك محمد فاروق يحس ان ده الوقت المناسب انه ياخد الخطوه دي ويتوسع في المجال ده اكتر. محمد فاروق قرر يراهن على الشراكه وقدم لمايكل اوفر 3 مليون جنيه مقابل 50% من الشركه. النسبه كانت كبيره مقارنه بحجم الشركه وقتها لانها كانت لسه في بدايتها، ولكن شغف مايكل وايمانه بالمشروع شجع الشارك محمد فاروق انه يبدا الرحله معاه، وفعلا قرر مايكل في الاخر انه ياخد الديل. خلاص اوكي مبروك ميرسي. مبروك. من وقتها لحد النهارده 3 سنين عدوا على شركه ميكو بيكس، حصل فيهم تغيرات ضخمه كلها كانت بدعم من الشارك محمد فاروق. الشركه قدرت تتوسع وتحول تركيزها كله من السباكه للغاز، لدرجه انها تعاقدت مع اكبر شركه غاز طبيعي في الشرق الاوسط، ودي كانت من اكبر واهم الانجازات اللي حققوها. وخلال الفتره دي الايرادات زادت من 1,700,000 جنيه ل 3 مليون دولار، والتيم كبر من 3 افراد ل 50 موظف، يعني تقريبا زادوا 17 ضعف عددهم. والانتاج زاد من 100,000 متر لملايين الامتار كل سنه، وركبوا منتجاتهم في حوالي 500,000 وحده سكنيه. ومن اهم الخطوات اللي الشركه شغاله عليها دلوقتي انها بتبني اكبر مصنع لمواسير البيكس الخاصه بالغاز في الشرق الاوسط عشان تزود انتاجها وتتوسع في التصدير بره مصر بشكل اكبر. ودي كانت تجربه شركه ميكو بيكس في شارك تانك. ده كان تانك نيوز. هنا بنجاوب على السؤال الاساسي، يا ترى ايه اللي بيحصل بعد ما البيتش بتخلص؟ لو عندكم شركه وحابين تشاركوا في شارك تانك ادخلوا على اللينك ده فيه كل المعلومات، ولو في شركه معينه تحبوا تعرفوا حصل معاها ايه بعد شارك تانك ابعتوا لنا ونشوفكم الحلقه الجايه.